اخوان تحية والسلام. ها هو السبع ديال التيك توك، شفتوه؟ السبع ديال التيك توك. وها السامبا، انا ساد عليه السامبا. ها هو السامبا ولا تيهضر، كبر السامبا. هذاك الاخر دو برازيل مات، وهذا كبر، ربيتو، هذا تنحكم فيه. والله الا نايضه كما قلت لكم الاخوان، والله العظيم نوريكم واحد الفيديو، حق ربي الا داكشي ما بغيتش نحطو عندي في القناة، غادي يسينيالي. بقاو اخوتي تبارطاجيو وتلايكيو الاخوان، ما تنساوناش تتكومونطيو، جزاكم الله خيرا. ما تنساوناش حتى في اللايكات، كومونطيرات، بارطاجات. راكم عارفين راه ما جيت تخلص خوكم ما تلعب، والله ما تندخل شي ريال انا في هاد اليوتيوب. بالله الا دايرين هاد القناة غير تنضحكوا مع الدراري، وتابوناو، بقاو تكومونطيو، تنتعاشروا وكذا. وهادي شفت واحد الفيديو قلت لكم دابا انا بقات فيا هذيك غلامور، ما تنعرفهاش انا هذيك سكينة، ما تنعرفهاش، ولكن شفت غير الفيديوهات ديالها كاملين، تفرجت فيهم في التيك توك وكذا. فاش مشينا لمصر مات اخوتي هذا الاقامة، وعاوتاني حييتها. سبحان الله، سيدي ربي اللي حياها ماشي انا، انايا عاونتها بالمية. وهاد الحامضات جيت لقيتهم كبروا بزاف، هنا راه جوج حامضات مشتركين، وهادي وحده. شتي دابا هادو تنكبرهم، تنصاوبهم في الدار وتنعطي للجيران. هادي كانت صغيرة هي تتولد، تنعطي للجيران، تنصاوب. هاد العام دابا هذا ان شاء الله ما بقى والو. ها الحبيبات عاوتاني اللي خرجت من الحامض ومن الليمونات، تما راه كاين الليمون وكاين الحامض، شتيهم هادو غيجلسو حتى السنة الماجيه ان شاء الله، عادي يدارو عاوتاني تصاوبو تا هما في الحبوقه وتيصدقوا. شو كي تيوليو، حنا عندنا الثلج والبرد تندخلوهم للسرجم ديال الكوزينة. شو تبارك الله غير ديال هاد العام راه طويلة، وشوف شتي كي صدقات. دابا هادي تزيد غير هاد العام هذا عندي، وغادي نهبط نغرسها هي عند نسابي، نمشي نغرسها عند نسيبتي عندها الدار كبيرة نسيبي وعندهم الجرده، غادي نمشي ندير قادومه وغادي نحفر وغادي نغرس لهم هادي جوج ونغرس هادي وحيده. وهكا انا ما عنديش، عندي يلاه البالكوني، غير البالكوني هو اللي عندي، تنصاوب هادشي هذا ديالي راسي هكا، فهمتوني؟ هادشي ما عنديش بزاف ديال المكان، وتنصاوبهم وتنعطيهم. زارع للنسابي تما الاقامة طويلة، وزارع لهم جهة القزبور، جهة المعدنوس، داكشي المعدنوس والقزبور بلدي جاي من المغرب، تيعرفو تا هما يزرعو. بحال دابا هادي مصاوبه غير راسي، شتيها؟ يعني كيما قلت لكم هذيك غلامور ماشي بقات فيا، ولكن زعما راه unfair، ماشي عدل. هذاك الا تقبطات هذيك الدراري هذيك غلامور، راه هذاك النقاش الحنة، واحد خينه، واحد الكحل، واحد العزوه، ما تعرفوا ولد ما تعرفوا مرا. راكم شفتوا تخسار الهضرة ونوريكم داكشي، والله تتخلعوا زعما بلادنا وكدا. وهادي هذاك راه ما خصهمش حتى هو يزقلو، حتى هو راه مشاوه، ديما عنده 3000 4000 ديال المتابعين في التيك توك. نزيهة صاعره، نزيهة صاحبة عصام سامي دو برازيل. صاعره دخلت لقيتها دايرة واحد الفيديو، قالت لهم شوفوا الباحث، شوفوا المكناسي شنو تيدير، حمقتها بغات هي تطلع القناة. نزيهة الشويرفه قال لكم عطوف غلامور بزاف عليها باش توصل هذيك نزهه، توصل لغلامور. غلامور واخا بينات القنفود، غلامور زويونه وباقا صغيرة. هذيك نزيهة الشارفه راه بينات وجه هذيك اللي صاحبه عصام وصاحبه المامون، ميمونة وميموجه، هذوك هذيك شو كي دايرة هذيك واخده الكرغولي. هذيك شكون اللي يديها فيها؟ مغربي ما بغاش يديها، لقى هذاك الكرغولي في شي درب تما خضاها. واش اللي مخلي مرتو تجلس مع الصامبا تيكفت وتيدير؟ واش هذيك الدراري باش ما تنبغيش نهضر عليها، هذيك حشرة، هذيك تتسبني. لا شوفوا المكناسي، والمكناسي هو اللي فرش دين امك، لا انت ولا داك الصامبا ولا المامون، ولا تيخاف يدير اللايفات. شكون اللي طحن مو المامون؟ ماشي انا. دار شي جميع ديال الفلوس، ماشي المكناسي اللي راه عند مو هذاك عز الدين، راه باقينا ندورو له بلاتي. ما المامون قال لك بغا يدخل الفليسات، اجي تشربي le thé، اجي تشربي le green tea، الشاي الاخضر، تاكلي عند با مكنا كويطويات معمرين بال confiture. ها انت ديال ليطالي مصاوبين، الراية ديال شو beurre ديال الزبدة و confiture لداخل، هادو بلا confiture زبيده، وهادو عاوتاني butter smörrollen، شو. غير بالزبده عامرين وفيهم la crème fraîche لداخل. هادو راه بحال الكرواسات، داكشي handgemacht، مصاوبين باليد. handgemacht هي باليد مصاوبين. شتي مزيان مسكينه، غير فرنسا مخبعه تما عند madame و monsieur. بزاف عليها تتقارني نزيهة ببا مكنا. الله يهديكم، با مكنا جا دار لهم داخ وغزوهم وقلبهم. كانت مبروغراميه هي وعصام. عصام تيصيفطوا له الناس الفلوس، تيسكر للناس بفلوسهم، ومنين تيبغي عاوتاني يدير ال live تيعيط لها: قولي لهم اختي، عافاك اختي، قولي لهم. يا تطلع تقول: يا سي سامي، يا خويا عصام، انت راك مريض، خصك تشرب وتنشاط، وهذوك اللي صيفطوا لك الفلوس الله يعاونهم، شكرا. هذيك الفلوس راه تتمشي وتترجع، ولكن راه الصحة اللي ما تترجعش. عاونوها خوتي، ما تعاونوه. فهمتوني؟ تدير داك التقوليب. كانت عشيرتو، كانت مساعداه. ومنين نطلهم انا نطل هذيك نزيهة ديال فرنسا اللي واخده الجزائري كرغولي، ونطل هذاك الصامبا تنهضر عليهم، صعرات، ما بقاتش تدخل لهم الفلوس. تيقولوا لها الناس: فين تتعرفيه انت؟ تعرفتي عليه؟ تيقولوا لها الناس: واش انت غادي تعرفي سامي دو برازيل قد المكناسي؟ تيعرفوا هو سامي دو برازيل كرو داخلو. قال لهم هاد القحبه علامة دبا مكنا، والله الا علامه، ما نعرف فين تيعرفني. جبت له انا داكشي، الحقيقة ديالو جبتها له، وتيكذب وتينصب ودار واحد خيتي فلوسها من بلجيكا وواحدة اخرى في المانيا، وجبت له الفيديوهات. سمع، انا نحط لك الفيديوهات ديالك تتكفت. وهذاك المراكش ما فين مشات، هذاك المراكشي عطا ما نعرف فين. داك سعد المراكشي تا هو دخلني واحد الدخلة عالمية با الطوف. اخويا نبيل ديجيتال، داك مراكشي خلعني دهشرني. بنادم تيجبد ليا التصاور ديال داك الصامبا، وداك المراكشي دار لي واحد الدخلة ديال دوك قناوه ديال مراكش، واخا هما ما عندهمش قناوه، مراكشيين بهجاوه. تيدوخني دغيا كدا في التيك توك، دخل لعندي دغيا، عطيتو النمرة في الواتساب، دغيا تيبقى يصوني الفيديوهات كدا، تيصوني عليا داك المراكشي تيقول شي كلام. انا تنعرف القاضي كدا ولد عمتي، دوخني كدا. تنقول انا هادشي كامل على قبل الصامبا، لا يعقل، فهمتيني؟ الصامبا واحد الانسان ميكروب ميسخ ديال البرازيل، جالس تما بحال الحبوبه، جالس لهم بحال الحبوبه بديك البرازيل. من نهار دخل لهم على بلادهم وهما جاهم جنون البقر، جاهم جنون الدجاج، وهو ما بغاش كاع يخوي، ما تيخلص ضرائب، ما تيدير تا قلوه في ديك البلاد، وتيكذب على المغاربه. هو ما عمرو خدم، وتيخرج داك سامي دو برازيل تيقول لهم: جيتو من المغرب وسختو لنا الدنيا هنايا، ولاد القحاب، ما تتخلصوا لا ضرائب، ما تتخدموا، ما تتردموا، غير تتشمكروا. هو راه هو الشمكار الكبير. الله، قال السيد دفع في باخ وكذا. جيت انا بلوكي الدين مو. هذا اخر طلع هذاك المراكشي دهشرني، ما نكذبش عليكم. بينغو بالونا، بينغو بالونا راه حتى هي معنا في القناه، هي بلوكيتها منين بدات تطلق ليا القران في الكومونتيرات على عصام، وانا نبلوكيها، ما دارت لي والو، غير قلت لها: وانت يا عصام منين كان تيسكر وتتصيفطي له الفلوس ما كنتيش تقولي له القران، وانا تتصيفطي لي الايات ان الذين ظنوا بانهم كذا. قلت لها سيري، وانا نبلوكيها. داك التقوليب تنعرفوه المغاربة خطر. انت اللي ما تتسكر، ما تتنصب، ما تتقود، غيحطوا لك القران. واحد اللي سكايري وتينصب وتيسرق عباد الله، قال لك تيقولوا له التضامن. اخويا سامي، تقول داك المراكشي عنده شي تصاور قدام ديالو، تيصيفط ليا في التليفون في الواتساب هاك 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 شي تصاور قدام ديال خونا. حتى انا قلت له: انت منين طحتي على هاد الشيء هذا؟ هاد التصاور هادو ما بقاوش تيدورو كاع، تصاور قدام 2017. خونا مدبر على دوك التصاور ديالو. ايوا المراكشي لصق، المراكشي عنده الحساب مع المراكشي، عنده الحساب على ما ظنيت انا مع المامون. هذاك مراكشي ما تقبطو من تا طريق تا هو، فهمتوني كيفاش؟ لاباس عليه، ما شوية باغي يخوي المغرب، شوية سميتي فلان، شوية قالك لا سميتي الاخرى فلان، تيعيط كدا سكران كدا، بحال هذوك الانواع تيدوخوك، فهمتيني كيفاش؟ صافي انا قلت له ما باقي نبغي انا لا واتساب حتى ديال شي واحد، وما يعيط لي حتى شي واحد، انا داير اليوتيوب، انا ما باغيش، فهمتوني؟ بقات يلصق فيا. هضر على المامون، مات المامون، انا مزاوق فيك المامون، انت اللي تعرف تحوي مو هذاك المامون، انت اللي تعرف تنيك مو. ويلي قلت له صاحبي بلاتي حنا دخلنا على الصامبا ونمشيو والو، هو لصق في المامون بحال عنده شي حساب مع المامون كبير، فهمتوني كيفاش؟ انا دخلني الشك بحال داكشي ديال هذا باغي يضرب هذا، عندهم شي حساب قديم، وقيل هذا خدام مع شي جهة والاخر مع شي جهة، وبغى الاخر يعطيه، بغى ياكل كيما تنقولوا حنايا بالرجوله بالتخصماني، تنقولوا حنايا بالمغربيه ديالنا الرجال، حنا ولاد الرجال المغاربة تنقولوا بغى بفمك ياكل الثومه، فهمتوني كيفاش تنقولوا حنا؟ تيقول بغى بفمي ياكل الثومه، ولا تيقول لك بفمي بغى يمضغ الشوك، فهمتيني كيفاش؟ الثومه حارة بغى ياكلها بفمي انا، ولا بغى ياكل الشوك بفمي انا، هو يبقى فمو نقي. هضر على المامون كدا، انا قلت هادو 100% هادو شي جهة، يا غيكونوا هادو شي بوالسيه مطايفين ولا شي جهة، وبغى هذا نعطي لهذا. قلت له انا خويا ما تا واحد ما ياكل بيا، فهمتوني؟ بغيتي تضربو قلت له دير فيديو عليه انت قناة، راه تتعرف انت تهضر وهضر عليه، ياك انت عندك عليه هاد الملفات. وداك المامون ويلي خطار، جامع عليه داك المراكشي مصيبة ديال الافلام، جامع عليه النصب والاحتيال هذاك المامون. انا ما بغيت تكون خلاني من دايتي راسي يكون درت هذاك الشيء عليه. كاين المامون مازال عندنا عليه حلقات مازال، وهي هذيك، فهمتوني؟ هما كلهم ولاد القحاب هذوك اللي مجموعين في البرازيل، هادو كلهم اللي تيبانوا في هادو صحاب نوقف معاك الطبيب نديك، اجي نوريك فين تدفع la carte، اجي نوريك فين يخرج لك ال CPR ولا ال CPF، تتقلب على دار اجي. هادو كلهم ولاد القحاب، انا نقولها لك، من المزوري، من عز الدين، من الصامبا، من المامون، من هذاك اللي تيسوق الاوبر داير بحال البنية، من داك مسمار البرازيل، كلهم غير نصاب على خو، كلهم عينيهم خارجه على الفلوس. واش اللي مشى للبرازيل تيصحابك عنده الفلوس هو كدا، راه غير مقوده عليه، غادي تما غير طالب معاشو تيدبر. يا ديك عصام خرجت له انا من الجنب ما عرفهاش. هذوك هي الذنوب ديال الوالدين والذنوب ديال المغاربة، ما تيعرفش الانسان بنادم منين تيخرج له شي واحد اللي عارف عليه كل شيء وتيورقو بكل شيء وتيفرشو بكل شيء، صافي الانسان تيذوق. بحال دابا داك الصامبا هكاك وقع له معايا انا عارف عليه كل شيء من نهار بديتي ومن نهار خرجتي في هاد اليوتيوب نتبعو، تنكون في الخدمة هو داير live تيطلع لي، تنكليكي تنشد بيه الستون، ما كايناش الخدمة بالليل، هاي جالس وتتخلص، فهمتيني كيفاش؟ تنبقى شاد بيه الستون، هو داير ال live 3 ايام وانا جالس داير كريسي، عندي الخدمة بالليل مقابل المواكن الخدامة كاينين، وجالس وحاطي داك ال live وداير les écouteurs وحاط قهيوه قدامي، مرة تنتكيف كويرو، تنمشي للبلاصه فين تنتكيف وتنرجع. ويلي تنقول زعما هذا رامبو ديال البرازيل ما بغاش يتسالى. هو مصيبة. هو واش اللي تيضرب الغبرة قدام بنادم في ال live، واش هذا انت غادي تبغي تعاشر معاه؟ انا هذا ما قدرتش انا نقرب له كاع. بحال دابا داك جواد الديب غادي لعندو، داك جواد الديب كذاب تا هو. جواد الديب تيصحابو دار قناة فيها 500 ولا فيها 50، داك جواد الديب شوية طلع معاه في ال live، شوية بقى تيبين على بالله هو مهندس في المغرب، انا كدا عندي الفلوس كدا، انا الشركات، انا كدا عاونت la jeunesse، عندي الخدامة كدا. صامبا طمع، قال له لا بغيتي تجي للبرازيل، قال له يسمح لهم في ديك البلاد واجي للبرازيل. الاخر ما هزاش منين تقالت في البلاصة، قطع الطيارة في اليومين الماجيه صدق عنده في البرازيل. انا جيت مع هذاك، قال له انا غادي نجي غادي نجلس عندك، باش نقول لكم جلس عندك واش توريني انا في المغاربة؟ واخا داك الديب ما قالهاش، ويلي انت غادي للبرازيل اش عندك؟ عندك الملاير انت باش غتمشي للبرازيل؟ زعما غتبقى جالس تما في البرازيل ما خدام ما ردام. بغا هو هذاك جواد الديب يمشي يتفل عند هذاك سميد وبرازيل. نتوما ما فهمتوش كاع الديكور، وهذا هو الفيلم. بغا يمشي يتفل عنده زعما تا يقلب على الخدمة عاد يمشي. مشى جلس عنده النهار الاول، هذاك سميد وبرازيل مطور، هذاك مو ما تجلسش عنده، ناض ضرب الكاس، ضرب الكاس وبين لهذاك جواد الديب بالله انا راني هاكا، راه تجلس معايا شهر ولا شهرين راه غنحمق لامك الزك ديالك، ترمتك غادي نحمق عليك، غادي نسطي امك، انا راه داير هكا. خلاه بلا نعاس ديك اليومين اللي جلس عنده، خلاه بلا نعاس ولا 3 ايام. تيحزاق البيرة تتخنز الكرش، الويسكي تياكل اللحم، داك اللحم د الحلوف عرفتي الا تقرعتي خانز، الا حزقتي مصيبة. وداك جواد الديب جلس ديك اليومين، والنهار الثالث جلس حتى العشية وهز الصاكو وهرب. ما هذاك جواد الديب يصحابكم نتوما غادي للبرازيل خدام في الشركة، راه تهضر معاه وقال له راه عندي فليسات باقا لي ونجي وباغي ندير انا تما انا شي بيعه وشريه وتقدر تعاونني وكذا وتوريني انت في البرازيل تتعرف. قال له اجي مرحبا. منين مشى دالو الكادويات معاه داك جواد، دالو طابلو، دالو مكانه تدير شي 60 ولا 40 الف ريال من المطار، دالو ال paquet د الكارو، دالو كدا. مشى لعندو صدق هذاك الصامبا، شافو سوقو عيان ماشي هذاك الستون اللي باغي الصامبا، تيدير به جوج د اللايفات، صور به 500 دولار، الناس تيصيفطوا الفلوس. هذاك جواد تيتخبع ما بغاش يبقى يبان في ال live، وصامبا عرفو ما غيصور به فلوس، صافي دار له ديك اليومين حاربو هكاك. قالنا لك اجي لعندي ولكن عندك راه صحابك تجلس عندي، راه تجلس نهار وسير بحالاتك. يا باش خرج الصامبا دار واحد ال live موراها قال لك انا القحبه حكار داك الصامبا، قالك انا صاحبتي الا جات لعندي اصاحبي تتجلس عندي غير ليلة وتنقيل تنقلوي فيها وتتجلس غير ديك الليلة وما تنحملهاش. والله الا قالها هكا بالله راه تعقلوا على هذا الفيلم. صاحبتي قال لهم انا تتجلس معايا غير ليلة وتنكره راسي، عاد يجي بنادم يبقى معمر عليا هنا، وراه تيضرب الدقة على داك جواد. يلاه كان مشى موراها بيومين هو الصامبا غير تمشي لعندو يخرج يعاير امك، على باش انا شديت فمو تا انا. بحال دابا هداك جيوغورتين مشى لعندو داك يوغورتين خرج تيعايرو، مشى عندو جواد خرج تيحشي لجواد الهضرة، قال لهم تيبان لك بنادم نقيقي وتقول انت ما تيكميش وما تيسكرش، تيصحاب لك انت بنادم بلا راه عايش واحد الحياة classe، وبنادم اصاحبي غير خانز. هو تيضرب المعنى على داك جواد الديب. جواد الديب خرج تا هو منين الصامبا ورقتو انا بلا هو نصاب وشفار، خرج هذاك جواد الديب تيقول للصامبا مسح الفيديوهات اللي داير انا وياك، راه غنقيد بيك في البرازيل. مع داك جواد الديب بقى في البرازيل، وداك الصامبا بلوكاه بال compte الثاني. ومنين مات هذاك جواد الديب قال له صافي ميك عليه، انت قلت له سير ديها في كرك انت زعما ساهل، ديها في كرك. ها هو خوتي النقاش ديال الحنة، شوفوا الدراري شنو تيدير. وهذا اللي بالليموني تيبيع الكاسكروطات في المغرب، وانتم سمعوا باش نقول لكم علاش غلامور الدواء وهادو ما يديوهمش. زعما شكون هادو حسن من غلامور؟ هادو راه غير الشمكاره، هي راه مازال قرات شوية. والله الا مريض وخاصني شي واحد كيكوي. اعوذ بالله، صافي شي كوي غير يكويك ها هو. ولكن واش هو طبيب؟ والله مش طبيب. واش هادشي عنده قديم ولا جديد؟ هذا الزمن ماشي طبيب. شتي وهضر له على الكوايه زعما اللي غيكوي لك على بوزلو ولا على الخلعة، قال له الاخر هذا راه هويك. وهادو راه في المغرب كلهم، في المغرب اخواني اخواتي كلهم في الوطن، هما راه ما تيعيشوش في مصر ولا في الهرطقه ولا ما تيعيشوش هما في الهرطقه ولا سميتها الهردقه. هادو راه تيعيشوا الاخوان في المغرب في مارويكوس حداكم وحداهم وكذا، تلقى كوميساريه بعيدة عليهم، ما تيعيشوش هنا، تيعيشوش عند هادي ام الاهرامات سميتها ام النيل ولا ما عرفت شنو سميتها، تعرفوها؟ هاو شتيها توت عنخ امون داك اللعيبات عندهم في مصر ان شاء الله عليها، اللي عنده دوك الاثارات واللي عنده داك الشيء مرسوم في مصر، خصهم يكونوا عايشين حسان من اليونان وحسان من البرتقيز وحسان من بزاف ديال الدول. وها الاهرامات وهي ثقافة قديمة عندهم في الارض، وها الاهرامات وها النيل وهذا، ولكن مقوده حتى للطرف. قال انا بال digital المصريين تيحرقوا المغرب وهذيك المغربية هي غادا لمصر تعيش عنده، والو ما كاين. راه عندهم واحد الشوارع وعندهم واحد الحياة سيره مقوده. البلايص قلنا لكم ديال اللي دايرين فيهم السياحة وكذا وهذه شوية، ما تمشي لشي دروبه راه مصيبة، راه تخاف. وانتم سمعتوا شنو قال له؟ قال له انتم قدام الناس وشغلهم هما. اعوذ بالله، صافي والله الا مريض وخاصني شي واحد كيكوي. اعوذ بالله، صافي شي كوي غير يكويك ها هو. ولكن واش هو طبيب؟ والله مش طبيب. واش هادشي عنده قديم ولا جديد؟ هذا الزامل ماشي طبيب. ماشي، قال هذا زامل ماشي طبيب. ايوا هادو ماشي التفاهه. فين هما هادوك صحاب التفاهه؟ وقالوا وقلتو احنا غنوريوكم و zéro تفاهه. باش نقول لكم عرفتي، وهذا تيخلع هاد خينا، هاد الفقيد الحنا ولا سميتو نقاش الحنا. قال لكم عرفتي، اقسم بالله الا تيخلع بالله. كماله كي دايره واحد البلانات وكذا. انا هضرت معاك؟ لا. جاوبتك؟ لا. بيني وبينك شي حاجه؟ لا. ومسكينه هذيك تمشي، هذيك سميتها هذيك كلامور، مسكينه باقا هي صغيره وتمشي هكا دير حشومه. هاد نزار هادو راه خصهم يشدوه تا هو ومرتو. هاد نزار هذا. بوليسيا. دخلي. شتيها، ما كنلعبوش حنايا. فيها بوليسيا ايطاليا كانوا دنيرو. عندك صحابي اللي كنلعبوا. باش نقول لكم هاد الوسخ وهاد الزبل هما اللي موسخين اوروبا اخواني اخواتي، بحال هاد الكلبه هادي ديال ملاك وهاد نزار وهاد غيتا. ها هما هاد نزار بحال دابا وهاد ملاك ما خصهمش يتفاكوا معاهم، تا هما يصاوبوا لهم الضريبه، يقادوا لهم باش يديروا عقلهم. لا واه الطاليان هي تدابز، هذيك ملاك تدابز هي وديك غيتا بالمعيور والسبان داكشي مقود وكذا وهادي. وهي قالت لك مشات عند البوليس تتقيد بها هذيك مرات نزار، ديك الحمقى، ديك العوده ديال الطاليان، قال لك غادا عند البوليس. وانتم تتسمعوا كي تيشوهوا بالمغرب وتيشوهوا بهادشي انتم. صافي طاليان سير. منين وانا ساكته عليك؟ منين وانا ساكته عليك؟ ومنين وانا كنقول معاك وليه كتبقى وليه؟ هاد الوليه اللي ما بغاش تسكت غنخدموا معاك اختي القانون، لان عييتينا قرصينا. اسمع. Buonasera. اسكت انت، شوف هادشي ما فيهش اللعب، اسكت. تيبسلو حتى carabinieri، شوف الجدارميه تيبسلو حتى على البوليس ديال الدول اللي والديهم تحازوا عندهم وهما تحازوا عندهم باش يوكلوهم الخبز وما يديوهمش يعطيوهم الحبس. ها هي في الطاليان وهما تيتملقوا حتى على البوليس. انتم غير بهاد البساله ديال هاد الانترنت وهادي وطلع وكذا والمشاهده وكبسوا. Buongiorno. هنا راه تتهضر مع البوليسي. هنايا في اوروبا كذا ملي تتصوني تيهضر معاك من الميكروفون عاد تيحل لك الباب. بوليسيا ايطاليا كانوا دنيرو. هاي. Posso fare una denuncia? Mettono le foto, foto di mio figlio, mettono foto mie e io non c'entro niente e parlano sempre male di noi. انا قول لهم انت راجلي كيشعروا بي، قولها لهم انت راجل، انت انا اخويا، راه حتى انا شعروا بي وتاموني كنضرب. ها انت تيقول البوليسي تا انا اخويا. وشوفوا البساله وهادشي، راه المغرب راه خصو المعاقبه، هادي راه التفاهه. وانتم المغرب البوليس ديال المغرب ما تيبغيش شي واحد يتملق ولا يبسل عليه ولا يتقردن عليه، وهادو راه تيبسلوا على بوليس واحد اخر ديال الطاليان. هاد البساله ما تدوش في الانترنت هكا. هادي بحال دابا هادي منين تجي للمغرب تا هي خصها محاسبه، تا هي واحد 6 شهور. هاد الحمق هذا اللي جالس تيدير التفاهه في اليوتيوب، ها هو مع هذيك الخميسات ندى حاسي، ها هو مع هادي، ها هو مع القايده، غير تا هو يتقبط يتضرب مو، ما بغاش يدير عقلو بالعام ولا بعامين يتضرب مو ب6. راه قالتها لكم امو، قالت لكم الا تيدير هاد البساله وما بغاش يتوب راه نتوما اللي خصكم عاود تردوه للحبس باش يعطي على الاقل للناس الثقار. هاد الحمق هاد النزار، واش فهمتوني كيفاش؟ راه هكا تتكون الدول. هادو راه التفاهه اللي دايرين احسن من هذيك اللي بينات مسكينه، بينات غير القشقوش ديالها، بينات واقيلا بالغلط. البوفه وما عندي لا حق لا باطل اخويا. شو وتيضرب البوفه، هو تيشهد براسو بلا هو تيضرب البوفه. هاد الحمق هذا. Questa denuncia dovrebbe essere chiusa fino all'una. فيها بوليسيا ايطاليا كانوا دنيرو. Due colleghi disponibili adesso, facciamo adesso. Ok, grazie mille. غادي مو هاد المشوه جالس كي يهضر قدام البوليس، غيقول لك هذا تيضحكوا علينا وتيديروا لنا بغي. ها انتوما هي قالتها براسها، قالت لك هاد الحمق ديال النزار هو تيتبهلل على البوليس الايطالي، غادي يقول لك تنضحكوا عليهم. وهذا الشيء الاخوان والاخوات منين تيتسجل في الانترنت ها هي بالصوت والصوره فيديو، هادي ما خصهمش يزقلوها في المغرب، ما خصهمش يزقلوها. ماشي الاخرى كلامور هادي وهاد الحمق خصهم يترباو تا هما ومول الحنه وهادو اللي وريتكم. انا تنوريكم التفاهة ال vrai. ما هذيك شنو دارت هذيك؟ بينات راه عندها حقوق على الزوامل، عندهم الحق يتزوجوا، هي ما عندهاش الحق تبين ديالها. ولا نورزينو الاخر اللي نورزينو حاط كاع داكشي ديالو في اليوتيوب كاع الاخوان، تيمص الكاوري، تيلحس الكاوري، الزنطيط ديالو تيمصولو، هذاك عنده الحق، وكلامور ما عندهاش الحق تبي. باش فهمتوني كيفاش؟ بغي يخورني، هبط الله ينعل طب امك. سمعوا. مشوه لا. هادي ديك مالك، سمعوا الكلام اللي تتقول هادي اللي تتجي للمغرب وتتشم الغبرة، قالتها بفمها، قالت لها هذاك نيبالا، هذاك نيبالا خصو المحاسبة. قالت تما، قالت له تنضرب الكوكا، قالت له تاني في تي فمي تيعواج. وسمعوا هادي راه هي اللي تتقول هاد الهضرة، هذيك مرات نزار. بغي يخورني، هبط الله ينعل طب امك. مشوه الاخر، تتصحابي اللعب مع هادو، ما تصحابي معاهم اللعب، هادو راه ما كيلعبوش. وسمعتوا المعنى ديالها؟ عندك هادي تيقولوا للراجل، تيقولوا له المراة، الراجل تيقولوا له يصحابكي، دوك العروبية ديال بني ملال وكذا، وهادي تي كلشي تي بني مسكين، كلشي المراة تيردوها انت والراجل تيردوه انت. سبحان الله العظيم. قالت له عندك يصحابك هادو راه البوليس معاهم اللعب، على من تضرب المعنى؟ زعما البوليس المغربي معاه اللعب، هادوك هانيه. واش تتفهموا؟ ديال الطاليان راه ما معاهمش اللعب، فهمتوا؟ هادو راه ما كيلعبوش. اسمع شكون اللي تيلعب المعنى ديالها؟ هما زعما د المغرب. غتسكتي مزيان، غتسكتي، غتسكتي، غتزمي فمك، هادشي راه ما فيهش اللعب. قلت لك اسكت ولا تتقول داك نزار غتسكتي، غتزمي فمك. واش هادو ماشي العروبية؟ واش هادشي؟ واش هاد العروبية قلنا لكم ما خلاو تاقنت؟ واش ترضاو نتوما بهادو؟ تتقول الخنز. رجع نقود بحالي. صافي صافي. يا اسمع، هاي تتصوني مرة ثانية. البسالة البسالة. شنو كتسنى يا ملك؟ شنو تتسنى؟ كنتسنى يجاوبني. هذاك قطع عليه هذاك البوليسي، داك الجدارمي، صونات مرة ثانية ما بغاش يجاوبها. حشومه الاخوان، احنا في هاد الدول. واش الطاليان هي النمسا؟ واش غتقارن الطاليان بالنمسا؟ الناس اللي عايشه في النمسا هي اللي عايشه في الطاليان. النمسا راه ما فيهاش هاد الخنز وهاد خبابوز وكذا، لا الخدمة احسن ولا الدولة احسن، نقية احسن، الحقوق احسن، الماندات احسن، تنتخلصوا الاولاد احسن، فهمتوني كيفاش؟ وما تنديروش هاد البساله وما تنبسلوش على الناس، وتبقى تمشي بحال هكا، بحال داك النهار جالسة في القهوة وتتغوات في التيك توك، وجلس واحد الطالياني، وداك الطالياني خدام شي خدمة في الكمبيوتر، ويقول لها signorita زعما مدام، قال لها غير بشوية لايزا، قال لها غير بشوية هضر معاها، وحشمات هي. قالت لك ايوا شتي ها هو دار فيا كاع هاد الطالياني، باين شي commissaire ولا شي مهندس، دار لعندها وقال لها بشوية، واش قال لها القهوة ديالك بوحدك، وداير les écouteurs وديرونجاتو. العروبية راه مصيبة كحلة والله العظيم. حنا تنعيشو هنا وما نديرو لا شوهه لا والو، داخلين سوق راسنا، سادين علينا دويرتنا، تنمشيو للقهوة. ما نقدرش انا نجلس في قهوة انا ومرتي وندير لكم ال live، بقى كلشي تيشوف فيا واش نتكونسونطرا مع مراتي ولا معاك ولا معاه. اللي تتشوفو تيدير دوك خسايل ما اسمع. OK grazie. مرة اخرى sul suo profilo c'è Kaida Rita. شو Te lo scrivo magari, te lo scrivo. قايدة غيتا تديكلاري بالقايدة غيتا في الطاليان، قايدة غيتا ما نعرف فين عايشة في القطر، وهي تديكلاري. هذا تنقول لكم البسالة، وهذا الشيء هذا راه حشومة. Se non te lo faccio vedere, aspetta. Sì, aspetta. Aspetta. Aspetta che... Aspetta. La polizia Italia, te quiero dinero. يا الله الدراري، واش شفتوا هذيك غيتا من القهوة تضحك عليها، قالت لها بوليسا ايطاليا. كدير اللايفات شو هذا عاود؟ مواقع التواصل الاجتماعي. اسيروا نتوما غرارين عيسى، هذا خارج تيخلعهم، قال كاع اللي تيدير اللايفات في التيك توك الانستغرام اليوتيوب زعما راك مهدد غادي تمشي للحبس. ايوا ولينا نورد كوريا، ولينا كوريا الشمالية. هذا عاوتاني انت خصهم يقبطوك على هذا الفيديو اللي درتي. هذا فين مشيتي؟ الاخوان ما عرفتش علاش حاقدين عليه كلكم، هذا اول واحد. شتيها؟ هاي شوفي مزيان. شتيها؟ Polizia. Polizia sicurezza قال لك مساعد مصيبه. بالنسبة للكراج، الكراج السلعة خويناها، ما كان والو. هانتوما خاوية الدعوه. هذه المقوده الاخوان، فاش يكون بنادم هكا بحال دابا عايش في هولندا، بلجيكا، المانيا، تتجمع الفلوس وتتشري طوموبيل وتتم هابط في الصيف للمغرب بديك الطوموبيل. عاوتاني مشكل، انا نوريكم عاوتاني واحد الفيديو، شوف المعاناة ديال بنادم مغربي مسكين كي تدوز عليه. دازت عليه في المغرب، مشى لاوروبا، خدم، ضرب تماره، نعس في الزنقه، جمع الفلوس، عاود ولا تيرجع للمغرب. هانتوما مغربي تيسجل مغربي، شوفوا مساكن شنو تيديروا لهم هذوك الصبليون. شو البوليس، شو كي ال coffre كلشي خواوه له. شوفوا الكلب، راه الراية ديال المغرب اللور شفتوها، وهادو البوليس. واش بوليس مغرب ولا صبليوني؟ العلم لله. شوفوا التقلاب، انا بانوا لي بحال الصبليون، تيبانوا صبليونيين ولا مغاربة ولا. شتي هما تيقلبوا كدا، وديك سكانير تدوز قاضي الغرض، هي سكانير، هي سكانير تدوزو تيبان لك واش فيها شي حاجة ولا ما فيهاش. هذا مسكين. على قبل الرياضة راه ما شريتهاش البيكالا كوسيلة نقل، البيكالا خديتها على قبل الرياضة. هذه من جهة. هذا مسكين تا هو تقول بواحد التقوليبه مقوده، طلعات له ديك الايامات في التيك توك وهذاك الاكس وكذا، تيصحابو ولا مشهور. مشى دار هو كريدي كاع، شرا كمبيوتر جديد وشرا قال لك اسيدي المنصة، ولا تيدير التيك توك اسيدي ما تيدخل عنده. حتى انا وريتكم الفيديو فيه 12، ولا تيدير اللايفات في التيك توك ما تيدخل له حتى واحد، ولا تيدير اللايفات في سميتو في داك الاكس ولا كدا ما بقى تيدخل له حتى واحد. يا ستي باش نقول لك بنادم الغرور مقود بحال الديكور د الصامبا. عصام ملي كان تيدخل للانترنت اليوتيوب تيسحابو راه الفلوس كلها اللي في جيبك راه غيحيدها لك، اي واحد يدخل عنده ça veut dire الفلوس. الا تعقلوا غير على اللايفات تيقولها لك هكا، تيقول لك شوف اللي داخل معايا الواتساب واللي قلناها في ديك الواتساب جالس تيتصنت علينا وحنا groupe، انت بعدا زبي مصيفط ليا ديك 30 اورو داخل معايا، راه اللي ما صيفط لياش 100 اورو ما غيبقاش. الله، وحنا راكم عارفين المغاربة فينا التبرقيق. انت غاش اش من وصية غادي تعطي لواحد سكايري حياته كلها دوزها غير شراب وقحاب وكوكايين واكسطا والنعاس والو، اش غادي تعطيه من نصيحة يرد صحته ولا يتريني ولا كل كسكس اللي تيقول له كل الشريحة اللي تيقول له دير الشريحة والزيت البلدية والثومه بقى تفطر بيهم كلها، واش تيعطيه؟ المغاربة حنا غير فينا داك الحماق، ما بنادم باين صحته ما تهلاش فيها الكرو، اش غتعطيه انت من افاده؟ داخلين مابونين قال لك عنده في ال groupe في الواتساب تيصيفطوا له 10 اورو باش يبقاو معاه، باش يديو الخبيرة، باش يسمعوا الاخبار ديالو. المرض تيعجبهم يشوفوا داك الكيع وداك البول. او واحد النهار هو يتسيف لك على القواده كاملة، قال له خرج تقود عليا، قال له صيفط ليا 30 اورو، تيسحاب كتبقى جالس تتصنت علينا حنا في هذا ال groupe ديال الواتساب، انا بلوكي دين امك. زعما راه غادي تعطي عطي 100 اورو 200 اورو ونخليوك تصنت. كانوا تيدوزو هو ونزيهه وهذاك كوميز ومرزاق وحميدوس، كانوا تيدوزو بلانات بحال دابا هادي 4 د العشية ولا 2 دابا ولا 3، تيبغي يدير live تيعطيوه المعلومات باش غادي يبدا وإنا حل. واش تيصحابك هو كان تيطيح عليه داكشي من راسو، هو غيحمق هذاك الدابوزه ديال عصام هذا كيحمق، داكشي ما كانش تيطيح عليه من راسو ديال خرج وريهم الفران كابل تحرقات لي التلفازات الثلاجة طاحت كينيا ما بقاتش تتشوف، هو كانوا تيقولوا له دير دوك الخسايل. مرة تيبغيو الكلبة وراه عندك البنات بزاف في القناة، راه اللي قلتي لها الكلبة عورات راه غيصيفطوا المئات، غتبقى 100 اورو 100 دولار غير تتشير. دار ديك المحاولة، جاب شي وحده ساكنة تما قال لك الطبيبة جاية دوز الكلبة في الدار، هو تيسعى درهم و2 دراهم، فهمتوني كيفاش؟ مسكين عصام غيحمق وتقودات عليه، ما كون بقى tranquille من الاول ما يوقعلوش داكشي كاع. شوفوا الاخوان هذا راه اتاي د الرمان، شوفوا كي داير سبحان الله العظيم، شوفوا كتيبان لكم داير بحال فازك، شتيه الرمان وما فيه لا سكر وفيه واحد الريحة كريمي بحال vanille، وهو الرمان هذا ديال الرمان تدير غير معلقه والكاس سخون وهو déjà حلو، ما دير فيه لا سكر لا والو، غير معلقه شوية والما سخون. قال لك مزيان و vraiment تيدير واحد الراحة نفسية زوينة منين تتشرب. وهذا اتاي عاوتاني شوفوا كي داير، سبحان الله العظيم الديكور ديالو كي داير بحال تيخ، بحال ال dragon، شفتو كي داير. هذا اتاي تدير تا هو 3 د الورقات وتدير عليه غير ما سخون، شفتوه غير ما سخون تدير عليه و3 ديال الورقات، وتا هو ما تدير فيه لا سكر لا والو. انا هو عندي باقي مسدود، سميتو اسيدي هو شريتو من مصر، مصر هي سميتو ال hibiscus، ال hibiscus tea، هو شفتوه سميتو ال hibiscus tea، بالروسيه والالمانيه، شفتوه. قال لك اسيدي es ist gut für den Blutdruck، في الدم، الضغط ديال الدم، heiß machen Bluthochdruck und kalt niedrig zu machen. قالك تيطيح الا كان طالع لك السكر تيطلعها وتيعاود يهبطها، زوين صحي. Zwei Stück in eine Tasse mit heißem Wasser und warten Sie 3 Minuten. شتي قال لك دير 2 معلقات في واحد الكاس والماء سخون وتسنى 3 دقائق وشرب. شتي ها هو اتاي وتيبيعوه لك بالله هو راه دواء مصري. وهادو خلاص داك عود الند اللي قلت لكم، هذاك عود الند اللي قلت لكم راه قال لك يعطيني واحد، ها هو شفتو تيبقى 5 السوايع، ولكن راه زوين وطويل كبير. جبت 3 د الباكيات، قالت لي مراتي نعطي له، قلت لها دايما تعطي النصارى ما تيعرفوش، قلت لها هادشي انا تنعرفوه غير حنا، غادي تعطي لهم ما غادي يجربوه ما والو، غادي تضيعينا حنا اللي عارفين. انا قلت لها اللي عارف الثمن ديالو، ما انت قلت لها تعطيه للنصارى غادي يحطوه غير هكاك ما يشعلوه ما والو، هو تدير غير شوية وتيبوخ مزيان، تيرد الدار زوينة فيها الريحة. ما قال لك يعطيني الفياغرا، دخلت النصارى نسابي تيشريو منه وكذا وهادي، ومنين شراو سالا وقال لك عطاني، قال لي هاك يا باش مهندس، عطاني واحد الفياغرا صغيرة هكا في الطويصه، ما قال لي ما تاخذ يا باش مهندس، قال لي جربها وراح ترحمني. قلت له هيش ديالها تقول لي، قال لي غير جرب ورجع، قال لي ها كي دير تجربها وكذا كلها. لا قلت له غير قول لي ما ديرليش، قلت له انا داخل زلق، لا انا قلت له مكناسي تعرف مكناس؟ قال لي تنعرف فاس مكناس. ايوا قلت له لا تعرف مكناس راه خصك تذوقني، خصك تعرفني انا شنو باغي، واش انا بغيت هاد الفياغرا ياك فياغرا؟ قال لي ذوقها راه تعجبك. لا قلت له لا، قلت له عطينا شي حاجة زوينة. قلت له شو شحال خلاو عندك النصارى ديال الفلوس؟ نسابي تيخلصوا غير بالدولار الاخوان، والله الا بالدولار تيخلصوا بالله، عرفتي تيبقى تيقبض في الدولارات هكا تجمع 6 الصيكان، 3 الصيكان كبار و5 صغار و3 د البزاطم سبرديلات شي تقاشر عجبوهم، فهمتيني؟ ضراب يكون ضرب تما واحد 450 حتى 550 دولار، ومنين دخل دوك الفلوس ضاخ. قلت له انا اللي جبتهم لك تتقول لي انت عطيني فيها، راه قلت له عطينا هذاك العود، قلت له راه هو هذاك العود، قال لي ماشي مصري بس بنت هو مطور ما بغاش يعطينا حتى العود. قلت له لا ما بغيتيش، هو داير عليه 500 قول 10 اورو الباكيه داير عليه هذوك. قلت له لا ما بغيتيش، قلت لنسيبي قلت له give him his things back، قلت له عطية داكشي ديالو. قال لي why؟ قلت له just give him back، يعطيه. قلت له يلاه we can look for someone else، قلت له يلاه نقلبوا على شي واحد اخر. قال لي لا لا هو يعطيني، وانت ضارب الفلوس اش توريني انت مصري توريني انا بداكشي، لا لا خليهم. قال ويز 3 من هادو الكراطن كل واحد فيه 5، هز 3 منهم عطاهم لي، عطاني باكية ديال القهوة، زادني واحد اللعيبات وحدين اخرين بحال هادو، ها هما راه عطاني 2 كارطونات من هادو. هادو سيدي راه تتعرفوهم، هادي ديك الشبه، ديك الشبه اللي تدار في الحوايج وكذا، هي هادي. عطاني 2 كارطونات كل كارطونه فيها 12. قلت له يا راس ما تدوخناش، قلت له صاحبي انت بايع لهم باش ما بغيتي، قلت له هاد الصاك قلت له اللي بايع له انت ب 15 دولار، هذا راه ب 5 دولار، قلت له في المغرب 3 دولار، قلت له 5 دولار. قال لي لا بس انت ما تحاسبنيش المصري، بس انت ما تحاسبنيش، رزقي على الله، هما اللي جابهم لي. قلت له حنا هي دايزين، ما تقوليش انا الله، انا قلت له مغربي انا ما تقوليش انا الله، قلت له حنا دايزين، قلت له نتوما تتلصقوا اصاحبي اش من الله، قلت له راه زيدني، قلت له الهدايا ولا قلت له هنا نخليو لك هادشي ديالك، وما راه قلت له شاريين طوخني نتايا بمصري والله، قلت له تنخلي لك هادشي ديالك هنا بالله. تي راه خري هما دوك اللي قلت لكم، هي هادي عطاني كارطونه، هي ولدي تيلعب بها في البالكون، هي شفتوها الشبه البيضاء. اش تيديروا بهاد القواده هي فين بقات؟ قلت لها حيت راه ولاد القحاب، قلت لها واش هادو هاديك يعطيوك شي حاجه؟ قلت لها فيها الربح والله ما يعطيوها لك بالله، مقردين. قلت لها هادوك الا ما كنتيش مطوره، قلت لمراتي راهي واحد خينا دخلنا لعندو تا هو كحل وبقاو تيشريو وكدا وهادي، قلت لهم يلاه ونمشيو لعند واحد اخر تيرخص وكدا وتنغلق عليه وكدا باقي jeune. قلت لهم هاد الشراف هادو راهي ما تشريش من عندهم. وجلس وقرع وبقى تيتغزز، دار لي يدو هكا ودار لي قال لي غنعضك خليهم يشريو مني. قلت له هاك عض، قلت له ينعل بوك اش يشريو صحة. قلت له انت يا باش ما عندك شي حق. قلت له يا باشا، قلت له هذا ماشي قانون، قلت له اللي يدخل يشري لازم يشتري. قلت له من عندك؟ قال لي لا بس هما كلهم تيقتلوك بالدين، لا بس انا رزقي جابوا لي الله. قلت له ما كاينش رزقك، قلت له انت قبضتينا. قال لي بس هما معاك، قال لي هما مسيحيين وانت عربي بس. قلت له معايا، قلت له حبابي، قلت له هما مسيحيين ولا ما بلا ما تدوخنا. بقى تيدير بيدو قال لي هكا، دار لي يدو قال لي بغى يعض يديه هكا. قال لي غادي نعضك خليهم يشريو ونعطيك هدايا، قال لي نعطيك الهدايا غير خليهم. قلت له صافي احنا غادي نرجعوا وضروري تنثبتهم، تنقول له انا راجع غير وجد الهدايا، انا راجع وانا غادي نشري منك، غير وجد لي الهدايا. انا راه تنلبس 43، وجد لي الشبشب الصنداله، وجد لي الشبشب لولدي 40، انا 40 وولدي 43، يلا وجد انا جا تثبتو. وبقاو القحبه عاقل عليا وليت ندوز داك لوطيل من ليه تنقطع ال chantier والمرا ولد القحبه تيقطع ال chantier من ليه، ثلاثة ديال الشانطيات تيقطعوا دوك الطوموبيلات تيدوزو تيجي لعندي. قال لي يا you promise وعدتيني. قلت له دابا نجي، قلت له ما تنغلق عليهم، قلت له راه باقي، قلت له تال دابا 5 ايام عاد غادي نمشيو بحالنا. قلت له ما حنا لسه معاكم يا باشا هنا في مصر، قلت له حنا عجباتنا القضية، قلت له غنجلسو حنا راه ضالين راح نضل، قلت له راح نصير اخوه. ما انا قلت له بدور على شغل هون. قال لي صح، قلت له راه نجلس هنايا انا ما عندي فين نمشي، هما غير باش يطلقوا منك، واش تضرب شي واحد تما ولا غير باش يطلقوا منك تمشي في حالاتك. عاوتاني واحد اخر لصق على القهوة تشري منه واحد القهوة، والقهوة فيها نص كيلو ب20 اورو، اقسم لكم بالله الا فيها 20 اورو القهوة فيها نص كيلو. ودابا هاد القهوة هادي غتشريوها نتوما ب20 اورو ب4000 ريال، فيها نص كيلو. ها هي شو الكاغيط ديالها بقوة الشمس، داك الكاغيط ديالها ولا بيضة، نتوما فيها نص كيلو بالتليفون ضارب على هاد الشي. ها نتوما متنعرفش انا 500 غرام، ها هي شتي فاخر وكدا. هادي قال لك اسيدي بغا يحسبها ليا ب20 اورو ب4000 ريال. قلت له غير خليها، انا غير هزيتها، قلت له انا عجبني غير هاد الديكور، انا عجبني، قلت له غير هادشي ديال الفراعنة تنشوف فيه. لا لا غير ديها غير ديها. قلت له لا هما معمرين غير بالسكوتش مضروبة، هي شفتوها غير بالسكوتش. لا لا غير ديها غير ديها. قلت له ما هاش معايا البزطام، نحسبها لك ب 18 دولار. قلت له ما هاش معايا الفلوس، قلت له ما هي المصاري بالفندق، قلت له راه رجع مرة ثانية والو. قال لك ديها، ايوا هو بعيد على l'hôtel. قلت له لا ديتها وما رجعتش، قلت له انا عندي غدا ولا بعد غدا غنمشي بحالاتي. لا قال لي مسامحك امام الله، راه حتى رجع. قال لي ما نتوما، قال لي دايما طالعين هابطين، نتوما قال لي تشتروا كثير هون، قال لي نتوما تتشريو بزاف، قال لي يا باشا نتوما طالعين هابطين groupe، قال لي تتشريو غادي ترجع. وانا منين وصلت l'hôtel واحد خينا تما تعارف معانا وكدا garçon كدا، قلت له اجيب شحال الثمن ديال، قال لي ما كايناش هاد القهوة بعدا اصلا في مصر. قال لي نص كيلو ديال القهوة، قهوة عادية غادي تكون، قال لي دولار، قال لي يا مغربي. قلت له صح، قال لي راه نمشي نجيبها لك. قال لي راح اطلع من الفندق، الفندق 5 نجوم، قال لي راح اطلع، قال لي بسرعة من الفندق جيب لك، قال لي نص كيلو، قال لي بدولار. ولا قلت له ولاد القحاب باغي يبيعها لنا ب20 دولار، قال لي كلهم صح، وانا نديرها في الباليزه. قلت له يديك في لاص الكوباس سير تقابل. عاوتاني هذاك خينا اللي قلت لكم شراو منه بغا يقول من هاد القهوة هادي، ها هي شفتوها حتى هي عطاها لي cadeau كيلو تشيبو، ها هي شفتوها، ها هي مكتوبة فيها صنع في مصر، شفتو ها هي صنع في مصر طبقا للمواصفه القياسية المصرية، شفتوها هاي. انا قلتها له مع شفت القهوة عنده تيبيع القهوة حاط بحال هاد البواكي تما كيلو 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 حاطهم. وانا نقول له الاخوان، قلت له شوف راه شراو من عندك حبابي، قلت له هادو راه حبابي، قلت له راه شراو منك بزاف. قلت له شحال، سولت خوها قلت له how much did you pay، قال لي like $200. وقلت له and your brother، خوك الثاني؟ قال لي also same shit. قال لي بحال تا هو 100 400. وامك؟ قالت لي مراتي، قالت لي ما just ماما، قالت لي she left، قالت لي $250. غير امي خلات عنده $250. هو ضارب مع كرو 650 ولا $700. ما يصورهاش 80 عام في ديك مصر، والله ما يصورها بالرب. وهي تبان لي ديك القهوة تا هي، بانت لي هاد القهوه. قلت له راه ديك القهوة تا هي، عطيها لي. قلت له لا لا يا باشا، قلت له لا لا، قلت له حقي، قلت له مازال خصك تزيد تعطيني. وخاف مني، قال ويلي هذا المغربي غادي يميحني. في الاخر بدا تيسولهم، باش نقول لكم حرايميه ومطورين، بدا تيسولهم الدراري، قال لهم he's really with you، he's with you. قال له واش بصح معاكم؟ صحابهم ماشي حبابي، راه غير دخلت من تما من شي بلاصه، دخلت هكا شفتهم وانا بغيت نصور على دارو الفلوس، فهمتيني؟ تقولبهم، راه غير خصك تكون مطور. قال لي نسيبي، قال له واش معاكم بصح ولا غير تيكذب؟ قال له لا راه معانا. قال له he's coming also from Austria. قال له راه جاي من اوستريا. نسيبي قال له he's my brother. قال لي بس خلاص يا باش مهندس. قلت له لا بس مهندس، قلت له هو انت اللي دخلتي الفلوس. وقلت له السيكانه صاحبي اجي، قلت له تمشي معايا نوريك، ها واحد سميتو طه، ها هو صح طه مصري، ها هو جنبك لهي، ها هو صح صار صديقي صاحبي. علاش؟ قلت له هو باع لنا السيكان غير ب5 و10 اورو باش باع لنا، وانت هي تتبيع لنا ب25. قال لي لا هذاك. قلت له ما كاينش، كلكم بحال بحال. وزادني هاد القهوه، زادني هذاك الفاخر، هو اللي عطاني هاد اتاي هذا اللي وريتكم، هاد hibiscus، هاد الاتاي وهاد اللعيبات. وزاد خديت من عنده شي حاجه، هذيك الشبه وكذا. وليت تندوز من حداه، تيكون جالس هو برا، تيدخلو النصارى بالسيف. غير تيشوفني دايز من حداه انا ومراتي ولدي وتيدخل تيتخبع. قالت لي المراة والله هادي امو، قالت لي لا طحنتي. قلت لها what you think؟ قلت لها هو يضرب الثمن مع امك وخوك وهنا. قلت لها حنا، قلت لها هرقاوه هنا ولا مشيت تقود مع كرو 2 كيلو ديال القهوه. قلت لها اللي ديتيه لا دارو مع كرو. قلت لها هاد القهوة راه، قلت لها راه تشيبو، هي غير هي بالمصريه. قلت المراة هادي راه تدير 17 الاورو بوحديت، هاد الكيلو 17 الاورو، ب 17 الاورو جوج. قلت لها مشي تقود. وما قلت لها منين تنزلي عندهم في المطار اللي تيطبع لك ديك الفيزا الاول، تيقول لك راه لا عندك شي 2 اورو ولا عندك دور معايا. كاينين نصب. انا نوريكم واحد جيل شريتو وفيه غير حزيقه الارب، والله العظيم الا ب5 دولار. انا نوريك راه نصابه. ها هو، ودابا هذا تخلص عليه نتايا 5 دولار في المغرب. ها هو بالعربية جيل مظلم ولا سميتو المظهر. ها هو بالعربية، شو شحال فيه 100 مليمتر، made in Egypt، مصري. هذا دابا تشريه ب5 دولار. دابا هذا ها هو، شوفوا هذا قداش، وتنشريه ب80 سنت. هذا فيه غير 100 مليلتر. هذا la marque، وها هو تيفيكسي و 24 ساعة وبالية. وشوف شحال فيها سيدي، 150 مليلتر، تنشريه ب 80 سنت هنايا في اوروبا، ب 80 سنت، وهذا 5 دولار. ها باش نقول لكم النصب. شفتو كيفاش الديكور؟ شتي انت جيل صغيور ب5 دولار، ب50 درهم. فين تلقى هاد الثمن؟ ما تلقاش حتى في نيويورك، ما تلقاش نيو ديلهي ولا كدا. مصيبه، نصابه. عاوتاني واحد الذهبي تيبيع الذهب في لوطيل، دخلنا انا والمراة تنشوفو دوك اللعيبات كدا، وباقي broche ولصق واحد اللصقه. قلت له ما بلاتي، قلت له حنا تا تنشوفو بعدا عاد غير بلاتي وكدا. وعطاني كليوباترا ذهبيه، تيصحابو انا راني سعودي خبري جاي من اوروبا، شي واحد سعودي عنده الفلوس واخد قوريه جاي باغي غير يشري. ولا تنشوفو دوك اللعيبات هكا تنعبرو، ديك كليوباترا غير صغيورة تتعلق في السلسلة، قديت هكا تندير ديك هكا تنعبر انا بيدي تندير ديك ها. قال لي لا لا عامرة من الداخل. قلت له عبرها، شحال فيها في الميزان؟ هو يعبرها، فيها قول غرام فاصلة 80. قلت له الثمن ديالها؟ قال لي بالدولار ولا بالمصري؟ قلت له بالدولار. قال لي 200، غتجيب 280 دولار. قلت له الله يعطيك الصحة، والله الا قلت له انت لا هاما. قلت له ثمن، قلت له منين جاي هاد الداب؟ قلت له هاما انت، شتي انت هاما، هاما هي المطرقة، هي المطرقة بالالمانية. قلت له علام نتوما خوتي المصريين، قلت له يا ويلو، قلت له يا دين مو شي واحد زغبو الله يدخل شي حانوت ديالكم تتفصلوا بنادم. قال لي. لا والله الا ثمن هو هذاك الذهب خالص، هذا الذهب ديال 24 مخدوم مفيني كدا، ما تلقاش بحالو في. وقلت له تنعاود نرجع، حنا رحنا في لوطيل تنعاودو نرجعو لا عجبتنا. لا لا اجي، قال لي ندير معاك ثمن زوين، ها هي باش تخلص بالكارطه بحال داكشي د عصام، الا بغيتي تخلص بالكارطه انت جبد الكارطه ديالك، كليكي هنا، قال لي ديرها هنا ديرها هنا، قال لي راه تدوز الفلوس. لا قلت له يهديك الله، لا قلت له انا تيعجبني نخلص بالجنيه المصري، تنجبد الفلوس ونجي لعندك، راه مصيبة كحلة. وهما مساكن مقوده عليهم بزاف، بحال دابا هاد المغربية هادي مسكينه اللي تتاكل الدق مع هاد المصري. نقدر نوريكم داكشي في التليفون، ولكن غادي يسيني علينا اليوتيوب ويجري علينا اليوتيوب، غادي يقولك لا وانت ديما هكذا، فهمتيني. بحال دابا هاد الزوامل هادو كاينين شي وحدين تيسينياليو بحال نزيهة هذيك المحساده وكذا، واش فهمتوني كيفاش؟ والله الا تيدقدق في هذاك المصري لا horreur، والله الا horreur تيخلع. اعتقال couple فرنسي تسبب في وفاة شاب بمراكش وحاول الهرب. واحد فرنساويين ضربوا بالسيارة واحد خينا بواحد الطوموبيل مرسيدس ولا بي ام ومات بالموطور، كان مركب معاه واحد خيتي بالموطور، هي منعات وهو مات. شتي ترى مصيبة كحلة. ها هو داك الشافعي داير live دابا، شنقولها لكم؟ ها هو فهمتيني؟ الحلم ديالك والطموح ديالك انت شنو هو؟ ياك تيتريني. ها انت ما بقى عنده تا واحد، شحال عنده؟ ما علينا يا سيدنا سفيان، باك اخويا سفيان هضرت بزاف. شتي 200 عنده، هما تينقصوا، ها هي ولات 180. قالوا لينا ما علينا ليش فوقاش مشيتي للبرازيل كاك زعما تيتريني. شتي ها هو كان شحال هادي تيحل ال live تيطلع له 3000 5000 10000 كدا، هذاك الشيء مع الوقت بنادم تطلع له في كرو، فهمتيني. هذا اللي بقى لاصق لهم هذا. لا عاوتاني علام شوف حقا الولاد ديال اللي مازال صغير، شوف عقلي ماشي هو عقلي، مازال صغير، بنادم يكبر ويفهم. تي هذا راه عنده واحد الشوارب، تي راه واحد الشوارب. شوف ترى مصيبة، هذا هو اللي فرشاتو هذاك بنت مبارك، هذيك حنان ولا سميتها فرح، قال لك دخلها باش ينيكها وسد عليها، هو عنده قال كي قداك، بدا تيتحك عليها، بدا تيحك لها تيحرد لها في طبوناتها، هربات منه، قالت لك بغا ينيكها ساعة، وسو عندها الحق، هذا سوق عيان لاصق. وهذا كان في البوليس، كان خدام معاهم في البوليس، حنشه كان، تما زغمهم الله دخلوه، قالوا خليه يخدم كدا، هادي bricolé بوليسي تخرج، بقى تيدير لهم داكشي د ال combat في فاس، تينقاص زعما راه غادي يتزاد grade، غادي يولي هو مدير الامن. هبطوا هما جراو عليه، قالوا له سير نتايا خصك تدخل تلعب Street Fighter في داك les jouets، اما البوليس ما يصلحولكش. وراه مقربلها في ديك فاس، غير هو قال لهم هكا، قال لهم انا تنضرب الكوكا مزيان، وتيلعب هو تيلعب القمر، مبلي بالقمر والكوكا داك الملولي. قال لهم غير البارح خسرت 7 ديال المليون في الكازينو. صاحب اخويا منين تيجيبوا هاد الفلوس هادي؟ الانترنت زعما يدخل لك انت 7 ديال المليون، واخا يصيفطوا لك ماشي غير الورود، يصيفطوا لك حتى الزبوبه، جمعهم كاملين وجلس عليهم وما تخرج 7 ديال المليون. كذوب وكذا، والمرسيدس تا هذا راه دابا تسمعوه شي نهار، هذا تا هو داخل مع ديك غيتا ما خلاتها وحده، داخل مع ديك سكينة. باش نقول لكم الشهرة مقوده، كاينه شي وحده في المغرب كانت عايشه بحال هذيك سكينة، هذيك اللي طلق هذاك سميتو داك القرير راه القباج، سيدكم القباج قالت لك. وديك سكينة شتوها بن جلون، كاينه شي وحده تكون عايشه بحال هذيك في المغرب، كان الراجل مهلي فيها والفلوس داخله والاوديات تيخرجوا، الطوموبيلات اودي تتخرج ديما جديدة من la maison، تيجيبوها لك الشركات الهدايا بعيساوه وبالغياطه تا لباب الدار، هديه تيهديها لك راجلك. وشوف دابا هادوك شنو وقع لهم ما تفهمش، هاديك ما غتخونوش وهو ما غيخونهاش، لحقاش هادوك ما تيكونش عندهم واحد السخونيه اللي هي كبيرة بحالنا حنايا دابا ولاد العائلات المتوسطة، تنكونوا تنبغيو النكاح وتنبغيو كدا الزهو، ما هذاك ما يدير والو، هذاك كبير كابر هو اصلا هكاك، العائلة ديالو تيكونوا مكبرين وبارد. تنعرفو كبرنا حدا ولاد الفيلات وكذا، تيشوف المراة بحال اختو، واخا تيتزوج تتبقى بحال اختو. واش فهمتوني؟ السهرات والحفلات تتمشي تتسهر هي وياه في les boîtes وكذا، تضربوا كويسات، شوية طلاق، شوية صيفطها للحبس، شوية خرجها من الفيلا فين كانت ساكنة، الدار دالها الولاد. ترى ولكن راه ولات تتخلع. راه البارح كانت دايرة واحد الفيديو ما بقاتش داك الجمال وديك النخوه وديك الكوابا. يا با يا با يا مرجانة يا مرجانة، ما بقاتش ديك العياقه. تتقود على بنادم في الاخر. اللي تيدفع الجهد تيموت بالقوة، تيموت بالضعف عفوا، فهمتوني؟ بحال دابا هادي وهي جالسة تتسعى، والله العظيم الا البارح دايرة ال live الا تتسعى، قالت لهم قبيلة وانا تنهضر ما كاينه لا كويسكيطه لا طربوش لا هي الفيلات كانوا عندك، عاد غادي تطمعي في طربوش ولا تطلعي في كاسكيطه ولا. تماما بحال عصام، عندي حانوت هنا وعندي حانوت هنا وعندي 24 خدام في المباشر و24 خدام في الغير مباشر، وعندي l'agence ديال l'assurance ديالي، وعندي الخدامة تيتسنى، والحانوت الاخر عاد وجد، انا غنقطع الطيارة. والكذوب ما قدرش انا نكذب عليك، اش عارف حبل الكذوب ديما قصير. وانت تدير فيديو لا غدا ليه تدير live واحد اخر، تتقول كلام واحد اخر، تيعيق بك بنادم كذاب. هو الصامبا انا تنقول لكم هادو كلهم اليوتيوبر، هادو كلهم لا الصامبا لا المامون لا هادو الكبار لا العقاد لا المالكي، كلهم عارفين الشعب المغربي الاكثرية اللي تيتفرج فيهم الحماق. جالس بنادم ضارب شي معجونه ولا ضارب شي 6 الجوانات مبلاق بيهم، ولا ضارب شي سيترو د الماحيه ب100 ريال عامرة بالزيزوارات كدا، بنادم مستوني مبواق. شكون اللي يتفرج في المالكي ولا في بلال العقاد ولا في سامي دو برازيل؟ شكون اللي يتفرج فيهم؟ انا سامي دو برازيل كنت نتفرج فيه غير باش قطعت الشراب بيه بسبابو، سبحان الله العظيم. تنشوف ديك الحالة وداك الشيء والخنونه والبكا ولا غدا ليه بنادم تينوض مفروع وتيدير عاود ال live والماء تيكب على راسو الماء سخون. شتي هذاك هو السبب اللي خلاني انا بعدت من الشراب بعدا، الحمد لله مبقيتش نسكر. بنو تتشوف بحال هداك الشيء تقودها على راسك. واش الشراب ديال بنادم؟ شرب بيرة وحده صافي جنب شي بحر بركة. مسكين تقودات عليه في الاخر اصاحبي. تينوض الصباح ما تيلقى ما ياكل، تيصوني على قالك صحابو غوميز تيقول له صيفط ليا باش نفطر، صيفط ليا باش نتغدى، وانت قول لاباس عليك اصاحبي، فهادوك الفلوس كلهم مشات لك. انا تعطيني 50 مليون، ديك 50 مليون الا زهيت بها غادي نزهب واحد 3000 اورو مزيان، نتبحر بها ولا نمشي بها لشي بلاد فيها الثلج، l'hôtel 5 étoiles، الماكلة والتضخم والمساريه وكذا وهادي، وتجيب السليعه معاك كادوات. وديك 47 مليون اللي غادي تبقى غادي نحشي امها في شي مشروع اللي غادي يخرج الفلوس زطاطا، يا غيخرجهم هاد العام يا غيخرجهم العام الجاي. المهم غادي ندفعها في شي مشروع اللي هو مزيان. هو بدا تيخسر تمشى له كلشي، تيضرب على المزير. هو كان حاط الفلوس في الدار، انا اللي كنت عايق به. تيطلع على المزير تيبان له داكشي باقي شوية مهزوز، تيقول ويلي مازال غنخسر وباقي الخير. تيعاود تيخسر لا غدا ليه، عاود لا غدا ليه، تيشري البيره ويمشي عند واحد الجار ديالو داير بحال مارادونا. داك الجار جالس في الدار وتيطلع على la piscine ديال العمارة، والصامبا قال لك مشى تقدا الشراب ومشى تيدق عليه. عندكم عند واحد صاحبي تيقدرني تيحماق عليا، تيقول لي انت هو الزين ديال هاد سانتا كاتارينا، تيعرفني وكذا. هو راه ما تيعرفو ما والو، راه غير سلم عليه شي نهار الكلبة قال له ديك bom dia، جا تيدق عليا وجا شاري ليا البيره وشاري ليا الشوكولاط، جا جالس مع الصامبا دار live تيعيق علينا من تما. زعما راه تيعرفوه وكذا. تيسكن حدايا انا، العمارة هنا وهو هنا، حنا ماشي بعاد. هاد la piscine راه ديالنا، حتى حنا عندنا الحق نجيو نعومو، حتى حنا راه ديالنا. وغير تيكذب داك الصامبا، داك la piscine ما ديالهم ما والو. الا دازت شي وحده تيكون تيهضر معانا بالعربية بالمغربيه، الا دازت شي برازيليه قبل ما توصل حداه تيبدا يهضر بالصبليونيه. زعما راه صبليوني عندك يصحابك تقولي راني هادوك اللاجئين ديال فلسطين ولا لا راني برازيلي ديالكم. تويته تيقول لك اصاحبي العفو، تيبقى يدير بديك عنده القرقور، داك القرقور خارج له من التحت، تيبقى تيدير زعما راه لاباس عليه وراه beau gosse، فهمتيني. هو لابس غير دوك الصوفيطمات ديال 130 ريال 110 ريال، دوك الصوفيطمات الزوراق وكذا، الشويرط ديال التيمو اللي فيه العياقه تتبقى فيه للابد. مع السلامة.